وأخيرا أجانا صندوق مساعدات بعد انقطاع طويل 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 طويل. اللهم صل على سيدنا محمد. صلوا على سيدنا محمد. يعطيكم ألف عافية متابعيني ومتابعين أم محمد، ويسعد أوقاتكم من وين ما كنتوا بتتابعوا. قبل ما نشوف الفيديو مع بعض ما تنسوا تحطوا like وتعليق حلو مثلكم، ويلا نشوف الفيديو. نصلي على سيدنا محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طبعا أخيرا وصلنا صندوق مساعدات من الهلال الإماراتي. طبعا الله يبارك في شعب الإمارات ويجزيه كل خير. والله أهل الإمارات أهل كرم، أهل جود، وأهل سخاء، الله يبارك فيهم جميعا، وربنا يبارك في كل الشعوب اللي بتتبرع، جزاهم الله خيرا وبارك الله فيهم، وإن شاء الله كله في ميزان حسناتهم، والله يفرجها على هالشعب ويرفع عنا الغمة يا رب قريبا عاجلا غير آجل يا الله. طبعا ال package زي ما حكيت لكم في معلبات، في علب، 3 علب فول، 3 علب حمص، في 4 علب جبنة، في معكرونة، في شاي، في طبعا هذا شاي نفل، في عدس أصفر، في زيت زيتون، اللهم صل على سيدنا محمد، في سكر اللي كنا مقطوعين من السكر فترة طويلة، في زيت نباتي، في سمنة، في أشياء كتير حلوة والله. كان الطرد يعني الغذائي طبعا هو من الفارس الشهم، بس الكرتونة يعني بكون مكتوب عليها الهلال الأحمر الإماراتي، بس هي بتتوزع من الفارس الشهم. طبعا 3 علب حمص، كتير. وبعدين في كمان اللهم صل على سيدنا محمد، فيها علبة مرتديلا كبيرة، وفيها رز 5 كيلو ما شاء الله. طبعا أنا حكيت لكم إنه براء كان متحمس وغير بده يصور ال package، أنا عاد كنت مصوراه فهو مش راضي، لا أنا بدي أصور وبدك تنزليه وتحطيه في على القناة. قلت له خلاص صور. طبعا اللهم صل على سيدنا محمد. برضو كان فيها صلصة. حابب أطلب منكم طلب صغير يا صبايا، والله وضع القناة ومشاهداتها جدا سيء. أنا عارف إن في قنوات غزاوية كتيرة، والله يبارك فيكم، والله ما بتقصروا معهم، ويعني أنا ما بطلب إشي كتير، بس بتمنى من كل ما تشاهدوا الفيديوهات إنه تشاركوها لأحبابكم وأصدقائكم على الواتساب، على الانستغرام، على الفيسبوك، وين في عندكم مجموعات شاركوها. وبرضو أتمنى ما تنسوا ال like، ال like كتير بيرفع من نسبة المشاهدات وبخلي اليوتيوب يقترح الفيديو. فأتمنى منكم التعليق وال like، وما تنسونا من دعمكم على Super Thanks، أنتوا عارفين إنه هذه القناة هي مصدر دخلنا الوحيد. والله يبارك في كل أخت بتتبرع وكل أخت بتشاهد الفيديوهات وبتعلق على الفيديوهات وبتدعم القناة، لو ب like يا صبايا، لأنه كله بيفيد القناة. اللهم صل على سيدنا محمد، صلوا على سيدنا محمد واذكروا الله. ومن خلال الفيديو هذا حابب أشكر الأيدي الخفية اللي لها فترة بتعمل لي صور المصغرة للقناة. طبعا حبيبة قلبي أسماء أم عدي، الله يبارك فيها يسعدها، بتعمل لي صور المصغرة للقناة. قلنا يمكن إنه سبب ضعف المشاهدات هي الصورة المصغرة، فهي والله من نفسها يعني تبرعت وصارت تعمل لي صور مصغرة للقناة. احكوا لي ايش رأيكم في القناة، وبتمنى برضو تشكروها في التعليقات لأنها والله ما بتقصر معي، وبرضو بتعمل من الفيديو، بتعمل لي فيديو شورت وبتبعت لي اياه برضو. الله يبارك فيها ويجزيها كل خير حبيبة قلبي أسومة، الله يسعدها يا رب. طبعا أكتر إشي بيسعدني المتابعين الأخوات، طبعا أنتم مش متابعين وبس، والله أنتم أخوات وعزيزين على قلبي، بيجي يحكوا لي إنهم جربوا الوصفة. يعني في أخت كانت مجربة وصفة البطاطا وبعتت لي تشكرني وتقول لي كتير كتير زاكية. أنا أولادي ما بيحبوا البطاطا المقلية بس هذه عجبتهم، وبكون مبسوطة والله وسعيدة إنه بتجربوا يعني، ولأنه وصفاتنا مش إشي، مش سيئة يعني، كتير كتير كنا نعملها قبل الأحداث يعني. وبتشكر كل أخت بتبعت لي بتحكي لي كلمة حلوة، إن كان على الواتساب أو على التعليقات في القناة. الله يبارك فيكم، كتير كتير بيسعدني كلامكم الجميل والله. طبعا وبرضه في package كتير حلو وصلنا، بس هذا ما وصلنا من حدا، هذا وصلنا من بشار. طبعا بشار الله يرضى عليه، الحمد لله الحمد لله، وهذا بفضل ربنا انه بطل يروح، كان بروح على المراج. طبعا هو بيجيب بس للبيت، يعني لا بنبيعش ابدا ولا شيء بنبيع، لانه اصلا هدول حرام ينباع، انه اي حدا بيبيعهن حيتحاسب عند الله، لانه انت مش من حقك تبيع حق الشعب. احنا انت روح خد كرتونتك وخد حقك، اما تاخد وتبيع باسعار خرافية والله هذا حرام، شرعا حرام. طبعا الكرتونة كتير حلوة، كان فيها ورق تواليت، وكان فيها ورق معطر، وكان فيها شامبوهات، وفراشي أسنان، وقناني كلور. اللهم صل على سيدنا محمد. بس للأسف ما كانش فيها دواء غسيل، وهذا اللي كنا محتاجينه. طبعا وكان فيها بامبرز، والبامبرز الحمد لله وزعناه لناس من أقاربنا عندهم أطفال، يعني ما نباع كمان البامبرز. طبعا واحدة وديناها لأخت بنت أخته لزوجي، لابنها، كانت والدة جديد اسمه يمان، الله يحفظها إياه. وبرضه لبنت بنت بنت أختي مريومة حبيبة قلبي الله يرضى عنها. وبرضه لوحدة صديقتي، لأم المعتصم، لبنتها الصغيرة، الله يحفظهم يا رب جميعا. يعني مش فاهم أنا، أنت بتاخد الإشي ببلاش كيف بتبيعه؟ والله ما أنا فاهم، والله ما أنا فاهم. نسيبكم الحين مع براء طبعا، بس ما تنسوا تحطوا اللايك وتحطوا تعليق حلو مثلكم. ويلا نشوف براء ايش بده يقدم لنا، جنني براء. يلا افتح. 4 علب جبنة. باكيت بسكوت. طب بينه، هات اشوفه. ددس. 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 أيوة. سكر. طحينية. علبتين طحينية. علبة واحدة طحينية. علبة واحدة طحينية. سمنة. علبة سمنة. قنينة زيت زيتون. قنينة سيرز. شوربة خضار 4. شاي. مكرونة. مكرونة. صلصة. فول. حمص. خلينا نشوف. لحم. مرتديلا. أنتينا تعملنا إياها بكرة. أنا عندي ريحة. سكر. ملح. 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 لا. مغيرين الباكيت. خميرة. طب هات. رز. رز. خليه، خليه في الكرتون، خليه في الكرتون. إيه؟ نرجع من الكرتون. حمص. حمص. فول. علبتين فول وعلبتين حمص. 3 علب حمص. طب يلا صفط اللي مكان، يلا رجع. لا صفطت هنا، هذا صورة. براء بسلم عليكم كتير كتير، وبقول لكم شكرا على دعمكم، وبقول لكم إن شاء الله الفيديو عجبكم، وإن شاء الله يا رب نكون خفيفين الظل عليكم، ودمتم بحفظ الله ورعايته. مع السلامة.